معنا، لقيناها bloquée بالثلج. هذا هو السبب اللي كيخلي ان البرد ما كيهبطش تحت. السلام عليكم متابعين اوفياء، انا كنتم مرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا اليوم عندنا الثلاجه اللي كتشكاو عليها، اللي قالوا لي المشكل ديالها هو انها ما كتبردش تحت. كيف ما كتشوفوا معنا من بعد ما غادي نحلوها من الداخل، كيف ما كتشوفوا معنا لقيناها bloquée بالثلج. هذا هو السبب اللي كيخلي ان البرد ما كيهبطش تحت، يعني المشكل ال système ديال dégivrage ما خدامش. باش الناس اللي ما كيعرفوا ال système، هاد ال système ديال هاد الثلاجات ديال البخار اولا ال no frost، هما انهم كيهبطوا البرد من الفوق كيهبطوا لتحت. الا عمرت لينا هنا بالثلج راه ما يمكنش غادي تهبط لينا البرد لتحت. كما كتشوفوا معنا يعني عبرنا الضوء لقيناه خارج ال résistance، ولكن ملي عبرنا ال résistance لقيناها محروقة. كما كتشوفوا لقيناها تهرست بخصوص هادو ديال الزاج، يعني مع المدة كيتحرقوا وكيتهرسوا. الا تهرسوا يعني راه كيدخل ليهم الماء لديك ال résistance لداخل وكيوليو يدوزو حتى la masse للثلاجه. كيف ما كتشوفوا معنا لقينا الزجاج مهرس لتحت ما كتشوفوا. من بعد غادي نقيوه وغادي نحاولوا ندوبو داك الثلج بعدا، يعني باش ما يبقاش. وغادي نجيبو résistance بحال هذيك، يعني كيف ما كتشوفوا يعني راه لقيناها مهرسه مدقدقه مع المدة، يعني تهرست وبقات كتهبط، بقى الماء كيهبط على ديك résistance حتى تحرقات. كيف ما كتشوفوا جبنا هذه جديدة غادي نركبوها، يعني غادي ندير لها سكوتش ونديرو ليها هاد العازل ديال الماء، يعني ما كيخليش هذا كيخليش الماء يدخل داك الخيط. كيف ما كتشوفوا معنا résistance ديالنا ها هي واجدة ركبناها. هذا هو المشكل اللي كان في الثلاجة، هو ان résistance ما كانش خدامه، يعني ضروري من résistance باش تذوب لينا داك الثلج، يعني ما خاصش يبقى يتراكم لينا داك الثلج حقاش غادي يحبس لينا la vapeur ما تبقاش تهبط لينا. كما كتشوفوا من بعد ما جمعناها الثلاجة ها هي واجدة حاليا، وان شاء الله غادي تكون خدامه مزيان. اللي عنده شي سؤال يخليه في التعليقات. والسلام عليكم.